السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، نوريكم الشكل النهائي ديال هذا القميص هذا اللي خدمت معكم المراحل ديالو. هو هذا البنات، هذا دورة ال col او دورة العنق. درت ليه هاد الطريقة هذه ديال نص كوزة غير صغيرة، وخدمت ليه هاد تكي صغيرة غير بغرز نصف عمود. كذلك درتهم حتى من الفوق، نتوما كما كتشوفوا هادشي اللي درت الفوق درتو هنايا ودورتو على ال plaque. وهذا نتوما البنات كما كتشوفوا معايا الملاقيه اللي كنت درت فوق الكتف هي هذه. هاي البنات هابطة مع الكمام. وهذا البنات الترس اللي درنا في الكميمات هو هذا. الدرس البنات راه فيلميتو وخرج ليا طويل، درت فيه جوج فيديوهات، خدمت النص وعاد خدمت الغد لي نص. ملي دخلتو المونتاج باش نجمعو ونمونطيه ونقادو ما بقاش بغى يدخل ليا نهائيا من المونتاج. صافي عمرت التليفون، قست نمسح نمسح نمسح، قلت باش ندير لي l'espace فين ندخلو، تمسح حتى هو معاه، مبقاش عندي، قلبت عليه حتى هي والو. المهم راه هو ساهل البنات، هو فيه الخدمة، ما يمكنش هي نفيلميه ليكم نقسمو على جوج فيديوهات اولا ثلاثة، ومني درتو في فيديو واحد ما بغاش يدخل ليا التليفون صافي وتمسح ليا، وهادشي اللي عطا الله ما لقيت ما ندير ليه. وهذا تما راه فيه الشبيكات هنا، ثلاثة السلاسل وغرزه حشو، وهنايا كنعمرو بالاعمده. من بعد درت هاد الطريس فوق منهم هكا. راه كاين الناس اللي تيقدروا يشوفوا غير الصورة وينقلوا منه، البنات اللي كيفهموا شوية في الكروشي كيشوفوا الصور وكيعرفوا ينقلوا من الصورة، راه تيبان ساهل. وهذا البنات الطوق ديالنا هو هذا، الفتحة ديال العنق درت ليها هاد الطريقة هذه، درت هاد الكوزات الصغار هنا بحال الشكل ديال في، وطلعت معاه بحال هاد الجوجات زدتهم هنا، وزادت ليا النص هنايا، ما كملتش ليا كوزة واحدة اخرى كاملة، خليتها باش ما زوقتهاش على اساس باش تمشي مع هادو اللي في الدورة تاع العنق. وانتم البنات وهاد الكوزات راه انا فيلميتهم معكم بالبريد ديالهم، ودرت عقيقات جوج بحال الشكل ديال الدجاج في هاد الكوزات الصغار، ودرت شميشه اولا هذه اللي كل واحد اش كيقول لها، تيقول لها اغلبية الشميشات الصغيورين، درتها في الوسط. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. بغيتو فيه ثلاثة ديال الكوزات في نص الطوق، وهذا ودرت نفس الملاقيه اللي في الكتف ديال الثلاثية، راه هي اللي درت حتى في القميص حتى لتحت. ودرت ليه الفتحة صغيرة في التحت، حتى هي درت فيها نفس ديك الفتحة، درت فيها نفس الدرس اللي درت في الكوزه هنا اللي دايرة بها داك المتكي بنصف عمود. وهذا البنات القميص ديالنا، تنتمنى ان شاء الله هنا الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش من الدعم ديالكم والاشتراك و les likes و les commentaires. ومرحبا بالناس اللي دخلوا كاملين جدادين وكيتفاعلوا معنا ب les commentaires هكا باش نزيدوا القدام.